السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الوصفة ديال اليوم البنات بسيطلات مالحين. هنا عندي جوج دجاجات مقطعين على 4. كما شفتوا انا راني عمرت عليهم بالماء باش يطيبوا. درت دريس ديال الثومه. هنا غادي ندير شوية الملح، ودرت شوية البزار. بلاصة البزار اللي بغى يدير السكنجبير يديرو، انا درت بلاصتو البزار. هنا عندي نص معلقه كبيرة ديال التحميره، هنا عندي شوية الزعتر، صافي البنات. نخلي الدجاج ديالنا يطيب مزيان، ديك الساعة ترجع معكم. هنا البنات الدجاج ديالنا هو كيطيب. هنا عندي الشعرية الصينية راني درتها في الماء السخون باش تطلق. هنا عندي الكالامار، هنا عندي القمرون، غير شوية شوية القياس ماشي شي حاجة كثيرة. هنا راني قطعتهم صغار، قطعت حتى الكروفيت اللي كانت كبيرة كنقطعها، واللي كانت صغيرة كنخليها هكاك. صافي الشعرية ديالنا هي شربت. الشعرية هي راني صفيتها من الماء، نقطعها بالمقص. هي قطعتها. هنا البنات الدجاجة وحيدته. هنا لاصوص اللي بقى، هذاك لاصوص قليل اللي بقى ديالو درت فيه الشعرية الصينية باش تشرب ديك لاصوص ديال الدجاج. هنا كما تشوفوا هنا عندي القمرون وكروفيت، راني درتهم في مع معلقه ديال الزبدة وندير ليهم العطريه وردهم يتشحروا. هنا البنات عندي جوج بصلات كبار مشلطين، تاع غادي نشحرهم مع الزبدة والملح والخرقوم. البنات غادي نشحر مع البصله الحامض مصير حامضه، النص ديال الحامضه خليت فيه اللب ديالو، نص لا، وقطعته مزيان. غنشحرها مع البصيله. هنا البنات صافي غادي نطفي عليها، شوفوا راه تشحرات مزيان. هنا غادي نزيدها زلافه ديال الربيع، حتى نطفي عليها عاد نزيدها باش يبقى الربيع شاد في ديك الخضوريه ديالو. البنات، ها هو الدجاج راني قطعته طريفات صغار. هنا كما تشوفوا عندي هنايا البصله والحامض مصير والربيع طبعا مشحرين. كما تشوفوا هنا عندي الكروفيت والكالامار مشحرين بالزبده، وهنا الشعرية كما تشوفوا اللي شربت المرق ديال الدجاج. la sauce، داك la sauce اللي بقى راه ماشي كتير، غير القياس. درت فيها هاد الشعرية شربت داك المرق باش تشد البنه ديال الدجاج وصافي. هذا هادشي اللي كاين. هانتوما البنات، هنا عندي الزبدة كما تشوفوا، عندي الحامض، شوية الحامض مصير، عندي جوج دروس ديال الثومه، عندي معلقه صغيرة ديال الخرقوم ومعلقة صغيرة ديال التحميره والزبده. هنا كما كتشوفوا البنات، دابا غادي نردهم فوق هانتوما يذوبوا. هنا البنات عندي الصلصه ديال الصوجه شوية، هذه الصلصه الثقيلة. هنا عندي الصلصه الخفيفة. صافي. نخلط هادشي مزيان ونخليه يطبخ مزيان حتى الزبدة يحيد من هذاك الماء اللي كيكون فيها، كنشوف داك الماء اللي كتطلق الزبدة. هاد الصوص البنات هو اللي غادي نخلط به هاد الحشوه اللي غادي ندير في البسيطلات. وهنا البنات عندي نص كاس ديال زيت الزيتون، انا نخلي هاد الشيء سايب مزيان. نتوما شفتوا البنات هاد الصوص. خليه يغلي مزيان. حتى تنشف داك الماء ديال الزبدة البنات، تحيد هاد الكشكوشه ما تبقى اللي ديك الساعة غادي نكبو فوق الحشوه ديال البسيطلات. ها هو البنات، شو لاصوص ديالنا صافي. نجيبو بحال هكا نكبو على الحشوه ديالنا بحال هكا، كيزيدها بنه يا سلام، وما باش ما تعودش ناشفة. صافي البنات، دابا هنا غادي ندير الفرماج محكوك باش نخلط كلشي. ما كنشتري عندي هاد الشفينه هادي. دابا غادي نخلط كلشي مزيان. هو البنات راني خلطته مزيان صافي. دابا غادي نبدا نعمر به البسيطلات. هنا البنات زيت السيور، غادي ندير معاه معلقه ديال التحميره وباش غادي ندهن الورقة ديال البصيله. كتبنن الورقة وكتحمر على هذاك اللوين الذهبي فاش طيب كيجي زوين. صافي البنات، دابا غادي نبداو. هنا البنات عندي الورقة ديال البصيله الكبيرة قطعتها على 4 كما شفتوا. قطعتها على 4 باش عطاتني هاد القياس. البنات هذه هي الغطايه اللي غادي ندير القياس ديالها بسيطلات صغار. انا كما تشوفوا الورقة مقطعه على هذا الشكل. انا عندي الزيت والتحويره، غادي ندهن الورقة ديالي بحال هكا. حدا ماما OK، ندهنها مزيان. انا نجيب فاش كنجمع ديك الورقة الاولى نجيب ورقة ثانية ونديرها فيها. ها هما البنات البسيطلات ديالنا طابو. نتمنى تدخلوا عليا البنات، نقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم.